أمي الشاعر وائل الطش. أمي أحبك بكرة وأصيلا، حبا تخلد في الفؤاد طويلا، يا بعض نفسي بل ونفسي كلها، وببرها صار الوجود جميلا. يا من قضى الرحمن إحسانا بها، والمصطفى كم زادها تبجيلا. أمي أحبك يا ندى أيامي، يا نور دربي الواسع المترامي، يا من تعلمت السماحة والتقى منها وكل مبادئ الإسلام، وبها افتخرت وكم سمت نفسي، وكم في كل درب رسخت أقدامي. يا من تجافت نومها لأناما، وقضت ليالي إن مرضت قياما، يا من تجافت نومها لأناما، وقضت ليالي إن مرضت قياما، تخشى علي من الخلائق كلها، وتسر إن مكث السرور وداما. كم شاركتني في النجاح ولم تزل، وبكل خير لي دعت أعواما. يا ربة القلب الكبير الأرحب، يا دوحة خصت بأعذب مشربي، روت الجميع بعطفها فتملكت كل القلوب، وكم أشاد بها أبي. فدمي فداها والبنون ومهجتي، وجميع مالي والغنى والمكسب. يا أم يا أم أنت نفحة الرحمن، وضياء من يسعى إلى الغفران. لو عشت عمري كله برا ولو سقت القصائد فيك ما كفاني. حسبي رضاك وحسب نفسي أن ترى، حسبي رضاك وحسب نفسي أن ترى هذا الرضا في رحمة الرحمن. من ديواني الثاني بقايا الشوق.